السلام عليكم يا جماعة، كيفكم؟ شو أخباركم؟ أنا ميها، الحمد لله. كتركر على ألف مرة. يوم حابة أكبركم قصة جيت على دبي. أول مرة فاتت لشغل بيت المدام وحدي، إنه هي وزوجها. بعدين ما عندها أولاد. بعدين اشتغلت الشهر لعندها. إنه كتير صعب. أنا أول مرة جيت على بلدي، شغل جديد علي، كل شي جديد علي. إنه يعني أنا زعلانة أصلا، يعني إنه تركت البلدي، تركت عائلتي كله. ما عندي أول مرة تليفون، 5 6 أيام ما عندي تليفون يعني. بعدين صرت زعلان كتير يعني، تعرفوا. بعدين شو أسوي؟ اشتغلت الشهر لعندها. بعدين ما نفهمنا على بعض، قلت خلاص ما بدي اشتغل لعندك. قلت لها رجعيني على المكتب. بعدين رجعتني على المكتب وما أعطيتيني راتب الشهر وحدي. إنه بالنار صالة مرتين بندف، يعني مرتين بالصالة بندف. بعدين ما أعطيتيني راتب. أنا كتير تعبت واشتغلت. إنه تعرفوا يعني راتب الشهر مو قليل يعني. انتوا تشتغلوا بدون راتب يعني. قلت ما علينا خلاص، كل شي كير. أنا أشتغل أهين، الله بيعطيني بيت تاني. خلاص هذا مو نصيبي، الله أعطاني هادي. مو ما أنا أكله يعني. خلاص مو رزقي يعني. قلت خلاص. بعدين رجعت على المكتب 15 يوم. بعدين وصلت الشغل تاني. هيدي قصة عم بكبركن قبل سنة 8 شهر قبل يعني. هينا استوى سنة 9 شهر يعني. الحمد لله رب العالمين. باب وحدي إنه بتسكر، الله بيفتح باب تاني، بس يبقى صبر. إنسان يصبر، إنسان يتعمل كل شي، الله بيعطيكم أكتر من أكتر. عرفتوا كيف؟ أنا أصلا حابة، ما حابة إجال نظافة. أنا حابة سوي أكل يعني، أبغى أشتغل شي يعني. بس صبرت شهر 15 يوم. الله أعطاني الشغل، مرتبة، عائلة مرتبة، ما كل شهر بإيدي. مشكور الله. يعني إنسان بحياته كله في تشالنج. هذا تشالنج كيف يطعمنا؟ بنصلي لربنا، الله بيسمع كل إنسان. بعد هذا التشالنج ننسى كل شيء. أنا نسيت وجعي، أنا نسيت تعبي، نسيت كل شيء. لقيت عسليت بمصاري، اشتغلت، عسليت كل شهر راتبي. الله أعطاني سلام وأمان. عرفتوا كيف؟ إني صبرت شهر واحدة بدون راتب، 15 يوم بدون شغل. عم بسلي كل يوم، عم بسلي لربي. الحمد لله رب العالمين. عسليت الشغل. كان عندي أختي عم بدرسها، هي خلصت مدرسة، اتخرجت، وأنا مبسوطة. الله أعطاني عمر وأعطاني صحة، أعطاني سعادة، مبسوطة. يوم عم بشتغل، عم بكلي مصاري حقلي، وعم بساعد عائلتي. عرفتوا كيف؟ كل إنسان بحياته في تشالنج، في تزعلوا كل شي، ما تقدروا تسووا شي. بس عندكم الصبر، تصبروا. باب واحد يتسكر، الله بيفتح باب تاني. مو صغير شي يفتح، كبير. ما تتخيلوا. تقولوا أنا كن أمس معذبة شي، أنا كن هيدي عذاب، أنا كن داك ليدك عذاب. تنسوا. الحمد لله رب العالمين لكل شي. إنه أنا بقول كل إنسان تيجي بالبلدة تبغى تشتغل، تحصل بيزات وتساعد
إلا تساعد عائلتها، تدرس ابنها، تدرس أختها، تدرس أخوها، تساعد الناس يعني. قلب الخدامة انتوا عطيتوها هذا اسم مثل هذه الصغيرة، هذا اسم أصلا هنا أنا أشتغل بالإمارات، هذا اسمي خدامة. It's okay. هذا اسم لإلي، تعرفوا أنا كبير كبير إنه معروف علي هذا اسم. ليش أنا بتناقش؟ أنا كتير بغير حياتي، مو حياتي بس، عم بغير حياة فاميلي، عم بدرسها أختي. عرفتوا كيف؟ بس بصير أنا بلدي بكرة ما في خدامة بشكارة ولا أي شيء، أنا اسمي أدانج. لهيك إنه كلكم اصبروا، خليكم يكون عندكم الصبر. هذه أيام تطلع، بكرة بتيجي أيام غير، أيام فرح، أيام بتكونوا مبسوطة، تنسوا كل شي وجاكم، تتشكروا ربكم 1000 مرة، مو مرة واحدة، 1000 مرة كل دقيقة تتشكروا ربكم. انتوا بس ما تسببوا مشاكل الناس، خليكم سعيدين، خليكم قلبكم زين. كل إنسان يوم بالعذاب بكرة بيرتاح. بس يا الله يسامحها، هيدا مدامتي ما عطيتني راتبي، هيدا تشالنج اللي الله عطاني أكتر من أكتر. الحمد لله رب العالمين. أنا اشتغلت، اشتريت الذهب، عملت مصاري مالي، الحمد لله رب العالمين. قلبي يوم ويوم أكتر بيكون جود، قلبي يوم ويوم بيكون أكتر زين. ليش؟ أنا سبب مشاكل لهذا، أعرف الله ما يكون معي. أنا ما أسبب مشاكل من هذا، الله يكون معي. إنسان تخاف الله، إنسان تكون تسوي سعيدة، أكيد في تشالنج كبيرة، مو صغيرة، كبيرة. بعد تشالنج كله حياتكم أوكي يكون. انتوا سووا زين مع الناس، ما تأثروا على الناس. أنا بسمع كتير بنات يسيبوا يبكوا، ما دامتهم ما تعطيهم معاش. ليش؟ مو حرام؟ كل شي تركت هذه البنت بالبلد، كل شي تاركينه اجت انتي ما تعطيها معاشة، حرام عليكي. هاي هي ما تقدر تعذبك، الله بيعذبك. الله كبير حبيبتي، ما تعرفي شو يصير فيكي. واحد إنسان انتي تنزليه هذه الوحدة يسايبك من الله. أي شي يسوي جود يسايبك من الله، أي شي يسوي كرباني وانتي تسببي مشاكل لهذا، الله يرد لك يسايبك يعني. الله يوم بسكت ما تفكري الله ما يشوف. أنا وإنتي بشوفنا بالعين واحدة الله. حبكم كتير، إن شاء الله تكونوا ما اشتغلوا بنات معكم، تحبوهن، تعطوه فرح، خليه راسهم يكونوا مبسوطين، يكونوا ما يتوترين، خلوا أعصابهم مرتاحين، ما ينسوكم بكرة يسافروا، ما ينسوكم. ليش؟ إن إنسان انتوا إنسان كمان. حبكم كتير، اعملوا معروف مع البنات يشتغلوا معكم، أعطوهم راتبهم، خلي ياكلوا، خلي يشربوا، خلي يلبسوا، خلي يناموا زين، خلي يشتغلوا زين. أنا كل يوم بقول عائلتي قبل 3 سنة يوم يوم بحبهم من قلبي. ليش؟ أمس احترموني، حبوني كبير. عرفتوا كيف؟ سووا جود، الله بيردلكم جود. حبكم، باي. على لغاتي إنه أنا أعرف لغة من بلدي، أنا أعرف 2، هاي عربي 3، إن شاء الله إنجليش 4 لغة أعرف يعني ما أتكلم كتير لا تواخذوني. أكيد يسأل الرسالة اللي عنكم تسووا الزين. أوكي، باي.